اكو حلقة اليوم؟ اي اكو حلقة اليوم، سؤال واحدة. اي. اكو حلقة اليوم تنزل الساعة 9. حلقة اليوم كلش مختلفة. الحلقة جدا اذتني واذت هواية ناس اللي اشتغلوا ويانا بالبرنامج، وبعدنا قاعد نتاذى جديات. أي والله. إيه، الحلقة اليوم مختلفة شوية، ولكن اعتقد كلش مهمة. شوكت تجي للعراق؟ كل شوي يسالون هذا السؤال. إيه، كل شيء وقته حلو. زين. ارجع حط الاسئلة حتى اشوف. هيك. مو لازم تطلع منها. اي. وين حتطلع بالعيد؟ خوش سؤال. اي. احنا وين جدولنا على اساس نطلع؟ احنا المفروض احنا اخذنا سفرين درب التبان، نروح غير مكان. راح نطلع مجره اخرى. اي. اكو مجره اخرى بها كوكب جديد نريد نشوفه، فراح نروح نشوفه ونجي، احتمال اذا يرهم ونجيبكم عليه. شوكت توقف برنامج البشير شو؟ حلو. خوش سؤال هذا. اي. كل شيء بوقته حلو. هم كل شيء بوقته حلو. يقول لك ريس لو قعدت في النوم فجأة ولقيت نفسك بالعراق، شنو أول شيء تسوي؟ ارجع. إيه. السيد خلص اعتكاف، السيد جمد اليوم كل شيء، هسه قبل شوية جمد الدنيا كلها، جمد التيار، جمد جماعته، جمد كل شيء، جمد كل شيء، ما ظل شيء ما بتجمد. تحية لك من البصرة، أهل البصرة والله العظيم أحبهم. إيه. والله لو ما أنت غير. ليش؟ والله بس أحبهم أهل البصرة أنا. شنو سر الخلطة مال إيدك؟ إيه. كل شيء بوقته حلو. كل شيء بوقته حلو. إي والله. زين، هسه بدينا نتعلم شو وقت تسوي مسلسل؟ ها. كل شيء بوقته حلو. لا لا مو كل شيء بوقته حلو، لا بالعكس راح اجاوب على هذا السؤال. إيه. عيني. هاي السنة والسنة القادمة راح تكون بداية افتتاح هواية أعمال للشركة. أعتقد 3. شنو هاي؟ هدية. 3 أعمال راح ننزل بيها، وأعتقد راح تكون كلش قوية. مختلفة، وأيضا المكان اللي راح تنزل بيه أيضا هو شيء جديد. فادعونا وكل التوفيق للجميع إن شاء الله يا ربي. وش اسمه هاي قاعد ايمن حسين وين؟ والله عندها دور عليه بعد. بعد كم سؤال بقى؟ 4. 3. شنو يعني حطني moderator؟ والله ما اعرف شنو اكو واحد قريت اكتب حطني moderator، شنو يعني حطني ما. moderator؟ احمد هم يسوي stand up comedy؟ هذا السؤال اللي احبه. اي عيني عندي مجموعة stand up tours راح تصير ان شاء الله بالايام هاي السنة. ابتداء من شهر 6 الى شهر 12، في اوروبا وكندا والولايات المتحدة واستراليا بعدها نشتغل عليها. فمبدئيا باوروبا بالمناطق الرئيسية المتواجدين بها العراقيين راح اروح. كندا، اكو سويت قبل 3 سنوات او 4 سنوات سويت هناك stand up، راح نرجع مرة اللخ لكندا. الولايات المتحدة تقريبا، 4 ولايات من اي 4 ولايات، واستراليا ان شاء الله، 2 عرضين. فعندنا مجموعة، جولة طويلة جدا مال stand up comedy راح تبلش من شهر 6. اتمنى اشوفكم كلكم هناك، واعتقد راح تستمتعون جدا. هذا خوش سؤال. اوكي، اكو turn off invite for this live تقريبا. اوكي تمام، هسه خلاص بعد ما يطلع المفروض. اي. كم سؤال صار؟ 7؟ اي. لا 6. بعد واحد. ها؟ بعد واحد. شو عرفت؟ أحسنت. قول والله. يلا ناخذ سؤال اخر. انا اكو سؤال شفته بس غلست. لحظة لو غلست. اوكي. انا شفت 3 وغلست. لا اكو واحد والله. احمد شلون بالفضاء؟ إيه، ان شاء الله في اليوم بالحلقة اوضح لكم، بس لا ما راح ما اعتبره سؤال. احمد شنو؟ تسوي عالم سينمائي؟ احمد اريد اشتري منتجات الجمهورية شلون؟ الاكونتات مالتنا على انستغرام وعلى تويتر وعلى فيسبوك وعلى سناب شات وعلى تيك توك موجود الكود، ال QR code، تقدر تسوي له scan او تدخل عليه من اي موقع وراح تلقى، تقدر تدخل لل shop مالتنا. عندنا هسه، ايش كم منتج؟ شو عندنا هسه؟ مقات، تيشيرتات، شنو؟ شعار مالتنا. والشعار راح ننزل بالايام القادمة اشياء لطيفه، من ضمنها والجواز طبعا، إيه، الجواز موجود. راح ننزل اشياء لطيفه، من ضمنها tracksuit ات مال السفينة الفضائيه، اعتقد كلش لطيفه، بدنا نشتغل على ال design مالتها، حلوه. وراح ننزل اقولها لو بعد وقت بعد. كل شيء بوقته حلو. بعد وقت. ليش ما تسوي stand up في دولة عربية؟ اي، موجودة بدول عربية ايضا ضمن الجولة مال ورا شهر 6، فغالبا ورا العيد، ورا عيد الاضحى راح تبلش يعني تبلش من دول عربيه، بعدين تنتقل الى باقي الدول. المهم بالصيف يعني راح اطفر مكانات بارده. ما ابغى مكان حار بالصيف. فهذا خلاص، بس بدنا نتعلم على التيك توك، على ال live تعلمنا، حلو. شكرا جزيلا لكل اللي رمضان كريم وهالاشياء. واحدة خطيه نزلت لك ادعي لي، عندها امتحان، ادعي لها. يعني ان شاء الله يا رب الله يوفقك. ان شاء الله الله يستجيب دعائي ان شاء الله يا رب. شو تستضيف فاق الشيخ علي؟ فاق استضيفيناه خلاص. هذا هو. شكرا جزيلا، ممنون، نلتقيكم في بعد رمضان ان شاء الله. شلون؟